اخوان السلام عليكم. هذا الفيديو هذا عاجل، بغيت كلشي يبارطاجي هذا الفيديو، تبارطاجي مع خوتك خواتاتك مع عائلتك مع والديك، اللي كيعرف شي صاحبو يبارطاجي هذا الفيديو، ما يزكاش هذا الفيديو هذا. الله يرحم الوالدين، لان message ضروري خاصو يوصل للمغاربة كاملين، البياعه والشرايه، صحاب الطاكسيات، صحاب لوطيلات، صحاب الماكله. الله يرحم الوالدين، حنا دابا راه عندنا التوانسة في المغرب ديالنا، وعندنا جزائريين، وعندنا المصريين، وعندنا التوانسة، وعندنا افارقه. الله يجازيكم بخير، الا جا عندك واحد جزائري ولا واحد تونسي ولا مصري، المهم اجنبي جا عندك في هذه المناسبة ديال كاس افريقيا اللي منظم عندنا في المغرب، الله يرحم الوالدين ما تزيدش عليه في الثمن، ما تزيدش عليه في الماكله، ما تزيدش عليه في الحوايج. الا جا وركب عندك في طاكسي، قبض من عندك طاكسي وقال لك وصلني، وصلوا، ما تزيدش عليه في الثمن، ما تزيدش عليه في الماكله، قلت لك ما تزيدش عليه في البيع والشراء، حتى شي حاجه. ما تستغلوش هاد الظرفية هذه ديال هاد الناس اجنبيين جايين لعندنا، ونقدموا الصورة ديال بلادنا زوينه. واي واحد جزائري، مواطن جزائريين دازوا من حداك، شراو من عندك، خداو من عندك شي حاجه، سولوك خويا مرحبا، جزائري تونسي مصري، بغاك تنعت ليه شي بلاصة، نعت ليه، ضحك ليه في وجهه، نستقبلوا زويون، ضحك ليه في وجهه، صافي والسلام عليكم. نعاملوا بالتي هي احسن، ونعاملوا بالكلمة الطيبة. اللي قال لك نعت ليا، نعت ليه وضحك ليه في وجهه، خليه يمشي فرحان. جا شد من عندك طاكسي كما قلت لك، ما نزيدش عليه في الثمن في الكورسه. جا عندك بغى يكري عندك، ما تزيدش عليه في الكرا. انت كتكري ب 4000 وشي انت براني مثلا جزائري ولا مصري ولا تونسي، نقول حق هذا براني نزيد عليه، هذه هي المناسبة ديالي. لا، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين، لان هذا الشيء هذا راه كيضرب في الصورة ديال المغاربة كما قلت لكم، كيضرب في الصورة ديال بلادنا، الصورة كحنا مغاربة وحنا كمغرب. الله يرحم لكم الوالدين، كونوا غيورين. message حاولوا توصلوه لعائلتك، اللي قريب لك واللي بعيد عليك. ال partage هذا الفيديو هذا ما يزكاش الاخوان، الله يرحم الوالدين، الفيديو ما يزكاش، الله يرحم لكم الوالدين. واي واحد جا شرا من عندك، بغى يشري من عندك شي حاجه، جزائري ولا مصري ولا تونسي كما قلت لكم، نضحك ليه في وجهه، نستقبلو باحسن استقبال، نضحك ليه في وجهه، نعاملو بالتي هي احسن، وبنادم يمشي فرحان. حاولوا تصيفطوا الناس فرحانه، لان مناسبة دابا خوتي هذيك كاس افريقيا راه كلشي عندنا دابا في المغرب، راه كلشي عندنا، les Algériens داخلين عندنا، التوانسة، مصريين، الافارقه، كلشي داخل عندنا. الله يرحم الوالدين، عرفوا كيفاش تعاملوا مع الناس، عرفوا كيفاش تعاملوا مع البراني، تعاملوا مع الجزائريين والمصريين والتوانسه. وما نخافش عليكم اخوتي المغاربة، حنا عارفين ولاد الخير ولاد الكرم، ها فهمتي. نحاولوا من حتى واحد ما نقلقوه، ها جا بنادم جا بخاطرو يمشي بخاطرو. حاولوا تخليو الناس تمشي بخاطرها والناس فرحانة، خليو الناس فرحانه. فهمتوا كيفاش الاخوان؟ والسلام عليكم وديما مغرب، تحياتي.